اللهم صل على سيدنا محمد. يا ربي صل عليه وسلم. اللهم يا دائم الفضل على المريم، يا باسط القلب بالعطية، يا صائم المواهب الثانية، صل وسلم على سيدنا محمد خير الوراثة. اغفر لي يا ذا الغنى في هذه العشية. اللهم يا دائم الفضل على المريم، يا باسط اليدين بالعطية، يا صاحب المواهب السنية، صل وسلم على سيدنا محمد خير الورى سجيا. اغفر لي يا ذا الغنى في هذه العشية. اللهم يا دائم الفضل على المريم، يا باسط اليدين بالعطية، يا صاحب المواهب الثانية، صل وسلم على سيدنا محمد خير الورى سجيا. واغفر لي يا ذا العلا في هذه العشية. اللهم يا دائم الفضل على المريم، يا باسط اليدين بالعطية، يا صاحب المواهب الثانية، صل وسلم على سيدنا محمد خير الورى سجيا. اغفر لي يا ذا العلا في هذه العشية. اللهم يا دائم الفضل على المريم، يا باسط اليدين بالعطية، يا صاحب المواهب الثانية، صل وسلم على سيدنا محمد خير الورى سجيا. اغفر لي يا ذا العلا في هذه العشية. اللهم يا دائم الفضل على المريم، يا باسط اليدين بالعطية، يا صاحب المواهب الثانية، صل وسلم على سيدنا محمد خير الورى سجيا. اغفر لي يا ذا العلا في هذه العشية. اللهم يا دائم الفضل على المريم، يا باسط اليدين بالعطية، يا صاحب المواهب الثانية، صل وسلم على سيدنا محمد خير الورى سجيا. اغفر لي يا ذا العلا في هذه العشية. اللهم يا دائم الفضل على المريم، يا باسط اليدين بالعطية، يا صاحب المواهب الثانية، صل وسلم على سيدنا محمد خير الورى سجيا. اغفر لي يا ذا العلا في هذه العشية. اللهم يا دائم الفضل على المريم، يا باسط اليدين بالعطية، يا صاحب المواهب الثانية، صل وسلم على سيدنا محمد خير الورى سجيا. اغفر لي يا ذا العلا في هذه العشية. اللهم يا دائم الفضل على البرية، يا باسط اليدين بالعطية، يا صاحب المواهب السنية، صل وسلم على سيدنا محمد خير